يلا تعالوا get ready with me. طبعا مثل ما تشوفون حضرت الجنطة ولا الصبغ والفستان، وراح اكمل صبغ اظافري وابلش اخلي ميك اب على مود اروح للسوق انا وصديقتي، حتى شنو نجيب الطيبة ملابس وقرطاسية، لان باكر الدوام وهي لهسه ماكو وانتقلت المدرسة جديدة، فلذلك يعني ما داومت اليوم، فباكر لها اول يوم، لازم اليوم نجهزها. وهاي يعني this my bag، بس راح اروح لبيت صديقتي وهناك نطلع. Let's go.